مرحبا، كيفكن؟ اليوم الفيديو هاد عن الشعر الحلمنتيشي. كتبت شعر وحابب تسمعوه عن الواقع السوري بهالايام. بدنا نقول بشكل فكاهي شوي ومن الواقع، بتمنى تسمعوه. كنا في سوريا ثوار، حدا يقل لي هلأ شو صار، والناس تموت من الجوع والطيران كالبعبوع. قالوا لي تركيا بتقويك، يا خال بالله شفت شي بعينك؟ واحد شبح، واحد قتل، واحد غنى، واحد صفق، واحد طار. نرجع شوي على الحصار وبمضايا بسوريا، بس الله بيعرف شو صار. المهم بلا طولة حكاية، خلينا ندخل بالقضية. جينا نفكر بالمستقبل، واحد قسم واحد قفل، وبعد القيل وبعد القال قال ع أوروبا أبو العيال، وبعدها حكوا وقالوا هيك، واحد قال بدنا نصير ألمان، واحد قال لا سويدان. يا حبيبي الروحة بالله عليك، لا تنسى الروحة على رجليك. المهم صار وقت نضب الآن، والأب قال بعنا السيارة، والأم قالت هالذهبات، وبعنا البيت مع الحيطان. بالبرد طقطقوا الأسنان، وبالرحلة واحد سوري و10 أفغان. وبلا ما نحكي وتشعل نار، خليها بغبرة وشحوار. كنا بسوريا ثوار، حدا يقل بربكن هلأ شو صار.